السلام عليكم الاخوان الكرام. في هاد الدرس ان شاء الله غنشوفو كيفاش ن imprimer يو في ال Word 2010. بسم الله وعلى بركة الله نبداو. كنمشيو ل onglet fichier، من بعد كنضغطو على imprimer. هنا كتفتح لينا واحد النافذة اللي غنشوفو فيها اغلب الاعدادات ديال l'impression. انا ما عنديش imprimante م branchée مع ال PC ديالي، ولكن غنديرو l'impression بواحد البرنامج سميتو PDF Exchange اللي غيعطينا l'impression ولا العملية كيفاش تخرج. اول بارامتر عندي هو imprimer toutes les pages. الا درت انا خليت هاد l'option وبركت على imprimer، كيخرج ليا جميع الصفحات اللي عندي في ال document ديالي. انا عندي هنا 8 ديال les pages، ممكن ندوز لجميع الصفحات نشوفهم الا كان ناقصاني شي حاجة في la mise en page، ولا بغيت نشوف les pages ديالي قبل ما نخرجهم. كندوز بهاد les flèches. قلت انا عندي 8 ديال les pages، الا بركت على imprimer غادي يخرجهم ليا كاملين، حيت انا داير في الاعدادات imprimer toutes les pages. ملي كنضغط على imprimer، بطبيعة الحال الا كانت عندكم imprimante حقيقية غادي يبداو يخرجوا الاوراق، اما في هذه الحالة عملية l'impression غتبان لينا غير في ال PC. غندير enregistrer نيشان. هنا هاد logiciel PDF Exchange كيعطيني شحال من ورقة خرج ليا. دابا خرج ليا 8 ديال الأوراق هما اللي عندي في ال Word. نسدو. دابا الآن غنمشي نكتشفو إعدادات أخرى ديال l'impression، ولكن بلاصة ما ندير كل شوية fichier imprimer، نمشي نيشان من la barre d'outils accès rapide en cochant هاد ال option هادي aperçu avant impression et imprimer. كتجيني هاد l'icône هادي وكنبرك عليها، كديني l'interface ديال l'impression بطريقة سريعة. نمشيو واحد l'option اخرى اللي سميتها imprimer la page active. La page active هي اللي la page اللي حال انا دابا. انا الا بغيت نخرج مثلا la page 6، كنختار la page imprimer. انا الا بغيت ن imprimer la page 6، كنكون déjà مختار imprimer la page active، وملي كنبرك على imprimer كتخرج ليا غير la page 6 بوحدها، واخا يكون عندي بزاف ديال الصفحات في ال document ديالي. غنجرب ندير enregistrer بعد ما درت imprimer وندير OK. كنلاحظوا هنا بان خرج ليا la page 6 بوحدها. نسد هاد ال document ونمشي نعاود نشوف اختيار اخر. هنا كاين imprimer page personnalisée، يمكن بلا ما نختارها غير كنبدا نكتب هنا راه كتحول بوحدها imprimer la page personnalisée. هادي علاش كتصلح؟ الا بغيت ن imprimer مثلا غير la page 1 و la page 5 بوحدهم، كندير كيفاش؟ كندير 1 point virgule point virgule، نقطة فاصلة ضروري، إلا درت فاصلة ولا شي حاجة أخرى ما كتعطينيش. un virgule نديرو 5 مثلا ونبرك على imprimer، كندير enregistrer. هو هداك ال document راه déjà عندي في نفس السمية، كندير remplacer ه وكنشوف بأن عطاني la page 1 la page 5 كما درت له انا في الاعدادات la page 1 et 5. ممكن ندير مثلا كذلك، ماشي ضروري جوج، ندير مثلا 7، نبرك على imprimer وندير enregistrer. OK، la page 1 5 et 7. حالة اخرى، الا بغيت انا نخرج من la page 1 حتى la page 6، يمكنش كل شوية ندير 1 point virgule، 2 point virgule، 3 وهي غادا تجيني طويلة. قيسو ذلك على document الا كان طويل. في هاد الحالة ال Word سهل عليا الخدمة، ممكن ندير 1 tiret 6 اولا ناقص 7 وكنديرو imprimer. بطبيعة الحال هادشي غيبان لكم مزيان، mais غادي تكون عندكم imprimante حقيقية. Enregistrer، OK. La page 1، 2، 3 حتى 6. بالنسبة إلا بغيتو تخرجو بزاف ديال les copies ديال ال document ديالكم، كتختارو عدد ديال les copies في هاد la case هادي، ممكن تمشيو ليها غير بهاد la flèche. انا غندير انا 3 ديال les copies، غنرجع imprimer toutes les pages. عندي دابا هنا 8 ديال les pages، نضربها في 3 هي 24، هي 24 الورقة غادي تخرج لي. ندير imprimer باش نجرب، enregistrer، OK. كنلقاو بان 24 صفحة خرجت لي، داكشي كيتعاود جوج مرات. كاين واحد الامكانية في ال Word بانك دير مثلا deux pages par feuille، يعني جوج صفحات تيخرجوا في ورقة واحدة. الا درنا deux pages par feuille ودرنا imprimer، تبعناها enregistrer، OK. تلقاو بان جوج صفحات كيتجمعوا ليا في صفحة واحدة. ممكن كذلك ندير 6 أو 8، غير هو كل ما زدتي في العدد كل ما الكتابة كتصغر. آخر حاجة غنطرقو ليها وهي imprimer la sélection. هاد imprimer la sélection من سميتها تصلح لينا الا بغينا نخرجو واحد ال paragraphe مثلا سيليكسيونيناه بوحدو وسط واحد ال document، كنسيليكسيوني داك ال paragraphe وكيخرج بوحدو. هي désactivée تتشعل حتى تنكون déjà مسيليكسيوني شي حاجة. نحل واحد ال document فيه des paragraphes ماشي بحال هذا. نسيليكسيوني par exemple هاد le texte، نمشي paramètres ديال l'impression وندير paramètres. كنلاحظو هنا بان imprimer la sélection تاكتيفات، نسيليكسيونيها نبرك على imprimer، ندير enregistrer ونلاحظ شنو غيطرا. كنلاحظو بان خرج ليا غير la sélection اللي درت انا. هذا كل ما يتعلق بالدرس ديال l'impression في ال Word 2010. نتمنى تكونوا استفدتوا. الى اللقاء في درس قادم ان شاء الله. السلام عليكم.